والله تعبت من بيع المي، خل اسال هذا الكابتن بلكت يلعبني. اطلع اطلع. كابتن. اطلع، ها عيني. اريد العب وياهم، امنيتي اصير لاعب. تريد تصير لاعب؟ بس انت بشوف وضعيتك، وزنك معقوله؟ يعني انت تعرف تلعب لو لا؟ ايه. باوع، انا ما فشلك، راح انزلك تتمرن ويا هذا اللاعب، اذا قدرت انا اسجلك بالنادي، متفقين؟ متفقين. تمام؟ تمام. بس مو تزعل اذا ما قبلتك. لا عادي. يلا انزل، بدل ملابسك ويلا روح. تعال تعال يا ولد تعال. انت شو اسمك اول شيء؟ كيان. كيان. كيان، باوع، انت هسه حاليا ما تقدر تلعب طوبه، تمام؟ فنصيحه من عندي، حاول تكمل دراسه، okay؟ ان شاء الله. يعني اكو ناس عندها موهبة واكو ناس ما عندها موهبه، اللي ما عنده موهبة بالطوبه شنو عنده موهبة وين؟ بالدراسه. بالدراسة. تمام؟ متفقين؟ مو تزعل، okay؟ لا، مو أزعل. لازم تنزع ال dress وبعد ما تلبسه، بس شنو تلبس؟ تلبس dress المدرسه، ملابس المدرسه، تمام؟ تمام. يلا روح. العباس كابتن، العب العب. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك كابتن؟ حبيبي، اهلا وسهلا كابتن. انا اشكرك كلش، ذكرني قبل 10 سنوات جيتك قلت لك اني العب طوبه، قلت لي لا ما يصير تلعب، قلت روح كمل دراستك، كملت دراستي هسه انا حاليا وانت صرت كابتن وانا هم صرت كابتن. توفيق حبيبي كابتن.